السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. لقمان ديزاد معكم. اذا ما راكش مشترك في القناة ما كان لا تشترك، واذا راك جديد تفرج فيديو بلا ما تابوني واخرج وما ديرش like. ربي يحفظكم. شوفوا مع من راني. لا لا عبد سعيد، هاي السخانة خاوتي، ونهار تالي تاع رمضان هكذا بالك في الليل راح تشوفوه مور رمضان، ولا بالك غدوة راح نديرو ان شاء الله. حبيت نقول لكم برك باللي صحة عيدكم وتعيدوا بالصحة وهنا بإذن الله تعالى. أنا مع خويا مصطفى، خويا مصطفى خويا الغالي، ناس البرج، تحية كبيرة لناس البرج. خويا العزيز غالي، أرواح ما تهربش، أرواح أرواح أرواح، والله غير هادشي. على بالي توحشني، على بالي على بالي على بالي على بالي خويا حالي، خويا خويا مهدي. رمضان بلا به، ولكن رانا هنا دائما نعاودو نتلاقاو. وين تشوفوني انا مهدي عرفوا باللي الهول، عرفوا باللي الرود، العجلات، وبالك دوك شوية ان شاء الله نتلاقاو مع يحيى. هذا وين رانا مهدي؟ يقول لي سطيف. انا في سطيف العالية. bon خاوتي، هذه من احر المناطق في العالم. انا في واحد البلاصة من احر المناطق في العالم، البلاصة دي اسمها Valley of Fire، Valley of Fire هنا في لاس فيغاس. كملوا معنا ال vlog هذايا، نتلاقاو من بعد ان شاء الله. في فيغاس لازمك طوموبيل، جينا هنا باش نكرو طوموبيل ان شاء الله. هم نكرو نكروهم. bon عندهم هذه، عندهم بزاف les couleurs اللي تشابهوا، هذيك حمراء من هيك موستانغ ودوج، وعندهم هذه ال violet، هذه اللي عجبتني انايا. وراهي اللي عجبتك ميشيل؟ انا violet، violet هذه شابه الله يبارك. مهدي راهو داخل يجيب فيها وحدك حلاوة، والله ما على بالي اذا بالسقف ولا ماشي بالسقف. بلا سقف، بلا سقف، هيا روح بلا سقف. من نجي لاس فيغاس نحب نجي لهاد البلاصة، البلاصة هذه relaxer فيها بزاف بزاف بزاف، بلاصة شابه بزاف ما شاء الله. انا نهدر بس كاني عطشان وانا في الصحراء خوتي، راك معايا واني صايم. ودائما نقول في هذه البلاصة ولله في خلقه شؤون، الله يبارك ما شاء الله. بعد ما سقسيت عمي جوجل، هذه المنطقة هذه كانت هي براكين مع الاول، من بعد تحولت الى وديان كبيرة، من بعد تحولت الى هذه التضاريس التي تشاهدونها من خلفي. راني عيان واني السخانه راهي هلكتني، ما نحكي لكش. alors جبنا خونا ميشيل يتصور شوية. جبتكم لهذه البلاصة من قبل، so ما راحش نطولوا فيها هنا بزاف. ما نحكيلكمش السخانه اللي راهي هنا خاوتي، وتكون صايم تتكالما، توليك شغل انسان رزين وثقيل و يا الله خلاص c'est bon. نعاود نخرجوا من هنايا. واش راك دير؟ واش راك دير؟ واش راك تصور؟ قال لك ما تقعدش هكذا وتقضي الحاجة تاعك، اقعد هكذا وتقضي الحاجة تاعك. بصح كي تقعد هكذا صحية، parce que هكذا راك تعطي كيما نقولوا سهولة للكرش تاعك باش تخرج الفضلات حاشاكم. هذا l'hôtel اللي بان من برا على شكل هرم كبير، وريته لكم من قبل في واحد الفيديوهات. من برا كي نفتحوا الباب مهدي انا فطور صاحبي. مهدي قال لك او غالب surtout اليوم، قال لك مهدي ال5 ايام توالا يطردقوا رمضان. انا خلاص 5 ايام، خلاص اليوم نهار تالي تما غدوه العيد ان شاء الله. جوك شابين واضح الفوق. قول والله الله يحفظك، ربي يحفظك. راك ماشي غير لقمان ديزاد، راك لقمان ديزاد point com. تحكي لي على الموسطاج هادو صاحبي. الموسطاج هادو ما كيف صاحبي. رحنا وكان نتلاقاو مع خونا يحيى، راح نروحوا لواحد ال restaurant هنايا ونتلاقاو به ان شاء الله. يحيى غني عن التعريف، artiste تاعنا الله يبارك، فنان في Cirque du Soleil. يعني حاط الفيديو تاعو من قبل وعلى بالي بلي كانوا شفتوه، صراحة نتلاقاو به ونقصروا شوية مع يحيى. لقمان. السلام عليكم خاوتي، هاوليك يحيى de retour لاس فيغاس. صح يسمع قاعد صح. الله يبارك. الريحة هذه واسم فيرساتشي خلاص عطاها لي. كاين ريحه كي يجي للدار خدوه. الله يحفظك ربي يحفظك. ولا جا السنانه درنا طابله هاي ليك. واش مهدي؟ مهدي راه انا مع الماكلة انا يحيى لقمان. مهدي وجيعان. مهدي ça va. مهدي هذاك هو. والله غير توحشتك. والله توحشتو يحيى. صافي وقتاش حنا ما تلاقيناش؟ صافي juillet août juillet. واو صافي longtemps صاحبي 10 شهور ما تلاقيناش خويا. شوف كيف والله غير صافي plaisir. رحنا هاد اليوم هذيك البلاصة اللي رحنا ليها المرة اللي فاتت. وين؟ Valley of Fire. يا ودي وصلنا تصورنا برك كنا راح نمشي وقلت له عاود نولي عندنا. خوتي راني live في الانستغرام وداير live منا وال vlog منا. صح عيدكم خوتي. ها لقمان وصاحبي les vlogueurs تفهموا بعض. bon اصبر هاوليك خويا. هذا عرفتوه. هاوليك ايميليو راح تكون في ال vlog صاحبي. bon touriste راهو يحيى اليوم. هذا وين جا مسكين اول مرة في فيغاس. مانيش راني نبعد تصويره. يحيى la dernière fois جا لهنا معايا. معاه انا touriste هنا والله. There you go. Right here. What's your name? Okay. Gonna follow me. We're gonna do backflip, okay? Backflip. Backflip, okay? What's your name again? Yeah. Oh. Just watch me first. Just watch. Don't do it. Just watch me, okay? Watch it. Did you sign the paper for me? Okay. Okay, let's go. You can do it. Oh. We got handstand right here. Yes. Your turn. You're better too. See, I'm better. Wow! Look at this guy right here. Can I be in my vlog? Is that okay? Yeah. All right, cool. Voilà كيش يعلموا les vrais artistes الدراري en 5 minutes. ودينا الراس. كمل ال vlog والله. خلاص هذه حشمتوا على بالكم. اسمع بكم بلي la dernière fois كنا هنايا كيف كان وقتاش non c'était في mois de janvier 2020 قبل كورونا. كان يوريكم l'hôtel. جينا وتصورنا هنايا اول مرة. Do me one favor, yeah, I'm vlogging. Say Eid Mubarak. Huh? Eid Mubarak. Eid Mubarak. Okay, what does that mean? She's the best. You're gonna be on my YouTube channel, is that okay? Yeah. So you're gonna be famous on North Africa, is that okay? Good. What's your name? Kaylee. Kaylee, thank you so much. How do you say that in African? It's like Eid Mubarak. Ooh! Peace. خوتي غياتي صح عيدكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. الوقت هذا اللي راهي دوكا عندي راهي الزوج تاع الليل عندي، معناها راهي 10 تاع الصباح عندكم في الجزائر، وراكم تعيدوا، راهو نهار الاول تاع العيد، وهذا فيديو راح يندار اليوم ان شاء الله. فيديو ليمور هذا ان شاء الله راح يكون راح نلبس لبسه تقليدية جزائرية ونخرج بها هنا في فيغاس ونشوف ال reaction تاع الناس بالكوفيه الفلسطينية. حبيت نقول حاجة برك، واحد دوكا خلى لي تعليق قال لي خويا عيدك مبارك، ولو كان راني متمني يعني لو كان راني نجوز في العيد معكم في فيغاس، وانا نقول راني متمني لو كان راني نجوز العيد الان في احضان امي وابي، لانه عندي 6 سنين ما هبطش، وكنا حاطين هذا العام ولكن راهم غالقينها. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي من هذا المنبر يفتحونا البيبان باش نجو نشوفوا ديورنا ان شاء الله ونشوفوا الاهل تاعنا. parce que كاين بزاف ناس راهم كيما نقولوا في بلدان واحدة اخرى حابين يدخلوا ويشوفوا ديورهم. راك في نعمه كبيرة، احمد ربي يقول الحمد لله. نشوفكم في فيديو قادم غدوه موراها يكون فيديو جديد. صحة عيدكم خالتي، هاي نقبلوا كامل، هاي نقبلوا. I love you. Subscribe okay، abonnez في القناة هكذا. تحياتي لقمان نزل معكم، bye bye.